السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن حاجة كلنا بنحبها، وهي الضحك. الضحك حاجة بتخلي اليوم يعدي بسرعة، وحاجة بتكون مفتاح لسعادتنا. بس يا ترى هل الضحك دايما شيء صحي؟ وهل في حالات ممكن فيها الضحك يكون سبب في وفاة شخص أو مرض خطير؟ في الحقيقة ده ممكن يحصل، والغريب إن الضحك ممكن كمان يكون مرض. هقول لكم حياة حقيقية عن ناس حياتهم اتغيرت بسبب الضحك، وهنعرف مع بعض ليه في بعض الأحيان الضحك ممكن يتحول من مصدر سعادة إلى خطر على الصحة. القصة الأولى، في سنة 2011 في مدينة في أمريكا، كان في شاب اسمه جيمس. جيمس كان دايما في كل تجمع ما كانش بيزهق من كتر الضحك، كان دايما قادر إنه يضحك أي حد معاه. وفي يوم من الأيام هو وزمايله كانوا بيتفرجوا على فيديو كوميدي، لكن جيمس ضحك بشكل هستيري لدرجة إنه بدأ يواجه صعوبة في التنفس. الناس في البداية افتكروا إنه مجرد ضحك عادي، لكن سرعان ما بدأ إنه يحس بألم في صدره، وقع على الأرض مغمى عليه. وللأسف جيمس مات بسبب الضحك المرضي اللي أثر على جهازه التنفسي. هل عمرك لاحظت إن الضحك ممكن يكون ماضي؟ لو كنت مع مجموعة من الناس وضحك حد منهم بشكل عفوي، هتلاحظ إنك فجأة تبدأ تضحك من غير ما تعرف ليه. وفي بعض الأحيان الضحك بيتنقل بين الناس بشكل أسرع من أي فيروس. والدراسات العلمية أكدت إن الضحك فعلا ماضي، مش بس بين الناس القريبين من بعض، بل حتى في الأفلام أو البرامج. لما نسمع حد بيضحك هرمونات السعادة في دماغنا بتبدأ تشتغل وبنضحك تلقائيا. لكن هل فكرت في يوم إن الضحك ممكن في بعض الحالات يتحول لشيء خطير؟ ودي حقيقة، وفي بعض الأحيان الضحك بيكون سبب اضطراب عصبي أو مرض عقلي. القصة التانية، في قصة حدثت في سنة 2017. كان في طفلة اسمها مريم. مريم كانت طفلة محبة للضحك، كل الناس اللي حوالينها كانوا بيشوفوها دايما مبتسمة ومبتهجة. لكن في يوم من الأيام وهي بتلعب مع صحابها، فجأة بدأ ضحكها يتحول لشيء غير طبيعي. الضحك ما كانش ناتج عن سعادة، بس كان عرضة لمرض. مريم كانت بتعاني من نوبة صرع، والضحك كان جزء أساسي منها. وفي النهاية بسبب النوبة دي مريم فقدت حياتها في المستشفى. طب عايزين نعرف أصلا ليه الضحك ممكن يبقى مرض؟ أنت ممكن تبقى مستغرب إن إزاي الضحك ممكن يكون مرض، لكن الحقيقة هي إن الضحك في بعض الأحيان مش مجرد تعبير عن السعادة، لكن ممكن يكون عرض لاضطراب عصبي. الدراسات بتقول إن الضحك المفرط في بعض الحالات بيكون جزء من أعراض مرض عقلي أو عصبي، زي انفصام الشخصية أو الاضطراب الثنائي. يمكن اللي أنت مش عارفه إن الضحك المفرط ممكن يعكس حالة عصبية خطيرة، زي اضطراب إفرازات الدماغ أو اضطراب في أعصاب الجسم. وفي بعض الحالات النادرة الضحك المتواصل ممكن يكون سبب لحدوث نوبات قلبية أو مشاكل في التنفس، ده زي ما شفنا في حكاية جيمس لما ضحك بشكل مفرط وده أدى توقف جهازه التنفسي ووفاته. يعني الضحك في الحالة دي كان عامل خطر أكبر من أي وقت فات. هل الضحك بيأثر على الصحة الجسدية عموما؟ هل الضحك فعلا ليه تأثير سلبي على جسمنا؟ لو الضحك مفرط أو مستمر ممكن يأثر بشكل كبير على عضلات التنفس، ممكن يتسبب في توتر لعضلات البطن، أو حتى يسبب تمزق في الأوعية الدموية. يعني ضحكة واحدة مش مظبوطة ممكن تسبب مشاكل صحية تؤدي لأزمة قلبية في الحالات النادرة. إزاي بقى نتجنب كل الكلام ده؟ الضحك هو سلاح ذو حدين من غير شك، وهو حاجة حلوة وجميلة. في بعض الأحيان زي ما شفنا في القصص اللي حكيناها ممكن يكون ليه تأثيرات سلبية. لو حسيت إن الضحك بقى خارج عن السيطرة أو مش قادر تتحكم فيه، لازم تستعين بمختص، وجربت إنك تزور طبيب نفسي أو مختص عصبي لو حسيت إنك مش قادر تتحكم في مشاعرك. ولو كنت من الناس اللي بتعاني من مشاكل صحية بتأثر على ردود الفعل العصبية أو النفسية، مهم جدا إنك تكون واعي للنقطة دي وتراجع الدكتور بشكل دوري. كلنا بنحب نضحك ونستمتع بحياتنا، لكن لازم نكون حريصين على صحتنا في المقام الأول. وفي النهاية الضحك هو لحظات سعيدة وسرور، لكن زي ما في ضحك طبيعي بيملى حياتنا بالبهجة، لازم نكون حذرين من الضحك المفرط المبالغ فيه، لأنه في بعض الحالات ممكن يكون عرض لمرض أو اضطراب عصبي، والحياة صغيرة جدا عشان نضيعها في لحظات ممكن إنها تأذي صحتنا. قول لنا بقى في الكومنتات، هل عمرك جربت إنك تضحك بشكل هستيري لدرجة مش قادر تتحكم في نفسك؟ شاركنا تجاربك في الكومنتات وهنكون دايما هنا عشان نسمعك. بس كده، لو عجبكم الفيديو متنسوش تشتركوا في القناة وتدوسوا لايك للفيديو ده وتشيروه لكل أصحابكم عشان تعرفوا الحقيقة الغريبة عن الضحك وعن الحاجات التانية. بس كده، كان معاكم أنس أحمد، ودي فضفضة.